والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إنه لمن دواعي سروري أن يسر الله لي في هذا اليوم زيارة هذه الجامعة العريقة، جامعة سراج العلوم، التي كنت ما أسمع عنها كثيرا في ذكر حسن، ممثلة برئيس الجامعة الشيخ شميم الندوي، ووكيل الجامعة الدكتور عبد الغني الكوفي. كما أشكر معالي وزير التعليم في هذه الولاية السيد وصي الله خان على حضوره. ولا شك أيها الأخوة أن الله عز وجل أنعم على بلاد الحرمين بحكام جعلوا من أولوياتهم خدمة الإسلام والمسلمين والإنسانية جمعاء، كما حصل ذلك في كثير من الأزمات الإنسانية التي مرت في الآونة الأخيرة على العالم، وشاهدنا ذلك داخليا وخارجيا. وكما أنني أقف بين أيديكم متمثلا في تلك الخدمات التي تقدمها القيادة الرشيدة بقيادة مولاي سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير محمد بن سلمان حفظهم الله، وكذلك وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ، وكذلك وكالة الوزارة الوكيل الدكتور عواد العنزي، الذي أمنوني على هذه الأمانة العظيمة أن أقف بين يدي إخواني المسلمين في كل مكان لألتمس احتياجاتهم وأشاركهم في أعمالهم الجليلة، كما أن المملكة ولله الحمد تقدم خدمات جليلة عظيمة لا ينكرها إلا جاحد أو مضلل عليه، كالعناية بالحرمين الشريفين والحج والعمرة وطباعة المصحف الشريف وفتح جامعاتها لطلاب المنح، ومجمع الملك سلمان بن عبد العزيز الذي هو تحت الإنشاء للعناية بالحديث الشريف، وكذلك قطار الحرمين والذي يسهل للحاج والمعتمر التنقل بين المدينة ومكة بكل يسر وسهولة. ولست بمقام حصر ما تقدمه القيادة الرشيدة، فأنتم أهل إنصاف في ذلك، ورأيتم وشاهدتم، وربما كثير منكم ذهب إلى السعودية ورأى بأم عين ما تقدم هذه الخدمات الجليلة لقاصدي الحرمين الشريفين. فهذا تراه القيادة الرشيدة أمانة على عاتقها، فتقوم ولله الحمد بتخصيص ميزانيات كبيرة، بل خصصت وزارات للعناية في ذلك، وزارة للحج ووزارة للشؤون الإسلامية. فهذا بما تراه أقل ما يقدمون للإسلام والمسلمين، وبما نراه فهذا عمل جليل ضخم يشكرون على ذلك. اللهم أدم على بلاد الحرمين والمسلمين عامة الأمن والاستقرار. ولا أطيل عليكم، فلست بمقام أن أطيل عليكم، إنما أسمع منكم بما وجدت فيه من القيادة وبما وجدت فيه متمثلة بوزارة الشؤون الإسلامية، وأكرر شكري وتقديري مرة أخرى لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.